السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ معكم نور زت سناب الافلام العراقية الكوميدية. اليوم جيت حلقة جديدة وياكم. طبعا نسيت اقول لكم، نسيت طبعا اشكركم على 100 مشترك، واشكر كل من تابعني. وطبعا جبت هدية لعلي بمناسبة 100 مشترك. شنو ايش عجب هدية يا عمي؟ شنو بس مو الواحد لما يصعد يصعد باية باية لو شلون يقمز؟ انا يقص. يقول لي يقمز باية باية. لا تزعل، هاي مال 100 مشترك. هسه خذ لك هسه تبيها. ايش بيه؟ لا تزعل يا معود، احنا غير نصعد قابل قمزه بساعة. اجيب لك ايفون 6، نوصل 200 اجيب لك بعد شيبس ليز. زعل. طبعا هسه قل له طبيعة التحدي شنو هو؟ شباب طبعا التحدي هو جوالك على راسك، راح نجيب ايباد، راح اخليه راح يطلع شغلات، يعني مثلا يركض شيء، حسين راح يحاول يشرح لي اياه بدون ما يحكي، وانا احاول اعرفه، واللي يشرح يعني اذا شرح جيب الايباد علي. صحيحة، وراويهم. طبعا إذا هذا شرح اشتريناه على مودكم، وطبعا غالي، يا رب يعجبكم. على مود كل شيء، على مود كل شيء. وهسه نروح نشوف التحدي. طيبة بابا، هدايتي ما تخيب. احسن هديه جتني بحياتي. نوصل حتى بها صافوره طيبة. صفر صفر. هاي للمشتركين، طق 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 طق. هاي للمشتركين، طق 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 طق. طبعا هسه نوصل 200 مشترك ان شاء الله يوصلونه، اجيب لك شيبسين ليز. اقول لك ايش بيه هداياك شي معوقه؟ ليش يعني معوق؟ ليش حتجيب لي؟ عمي هاي هسه الليز تقول ما طيب، بس حجيب لك ليز انا اصلا بيدي. هسه شوف. زين على مليون. المليون ان شاء الله، درع اليوتيوب كل شيء. ايفون 6 بجيب لي. لك التحدي نسيناه. لك اي والله. لك اطفر التحدي، اطفر. التحدي اطفر. ورجعنا معكم بالتحدي، وهسه راح علي راح يشرح لكم الطريقة. طبعا شباب هسه راح نلعب احنا منوعات راويهم وأفعال- منوعات وافعال حركات. طبعا اذا الفاز بيهم اثنيناتهم، يعني اذا هو يفوز مرتين هاي يعني خسران، وبالنهاية الفايز هو يحدد العقاب. بس اذا يعني تعادلنا، يعني انا بالمنوعات نسوي ثالثا. نسوي ثالثا، واللي يفوز يحدد العقاب. أوكي؟ واللي يفوز يحدد العقاب. يلا نبدا. وهسه بس نبدي حنسوي حلقة. طبعا حجر مقص. يلا. 1 2 3. حجر ورق مقص، حجر ورق مقص. اوه ابدي. طبعا شو نسوي؟ ايش منوعات؟ هسه منوعات بدايتها. زين. بين. شاكوت، مسمار، حائط، سلم، بناء، شيك شيك. اي اي صحيح. سهم، طابوق. مفتاح. شيك شيك. محفظة، بوق، إيه. سرقة. ورا المدرسة شي شي. بيت. ورا المدرسة. عطلة. اي. شاي، ايش دا اسوي؟ glass. ايش دا اسوي؟ صب مي. اي. لا تحكي. صباغ، فلوس. خلص الوقت. طبعا هسه نشوف. اوه فاز علي ب8 نقاط، وهسه نروح التحدي يعني الي. طبعا هسه وصلنا لدوري، راح نلعب منوعات. صار دور اثنين. مثلي اصلا. طبعا. يا الله يا رب يا نفوز. صعد صعد. بنطلون، جيش. كشافة. ايه. طريق يمشي يطير. ايه مر. بغني يصور. ممثلين. ايه. يسبح. حمام. اوه بالغلط بالغلط والله بالغلط. احسب لك نقطة. صعد صعد. اظفر. اي. شعر. اي شنو؟ شمس. لا يا الله. شنو؟ نشوف النقطة 4-0. هسه 8-4 النقاط، فاز بالمنوعات. نحسبت لك نقطة. طبعا فزت. 4، انا 8 و4، بس هو 5 لان اكو قال وحده غلط وانا صعدتها، فانا 8-5، ففزت بالنقطة الاولى. 5، هسه فاز بالمنوعات. وهسه نروح على أفعال وحركات. الى افعال وحركات، وهسه رجعنا وياكم افعال وحركات راح نسوي. طبعا فزت انا نقطة واحده، هو 0. هسه 1-0 اليه. يلا. اهتزاز، يبكي، طيارة، طوبة، يموت، يتزحلق. اي. جوعان، يضحك، منشار، سكينة، يثرم، يقطع، يمشي، يسير، يطير، رياضة، درج، طائرة، شبعان، سمين، سمين، بطن تذي. شيء. يفرج اسنان، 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 يفرج تنظيف، سهام، حجار، حجارة. شنو الفعل؟ شمر. اي، رمي. شنو؟ ماكو سالفه. قص شعر. شيل. طويل، شنو؟ محبس، لا العب جوستيك، لا يا رب يا رب، 14. 14. طبعا هسه 14، يلا ونذهب التحدي لي. طبعا فزت وراح نوصل والله شغلاته كويسه، لما يطلع اني كله صعب. يلا دورك، افعال يلا. وحركات. افعال وحركات. يوسف. روح. ثواني، يلا. يا الله يا الله. يدق، ياكل، ما اعرف. صعد. يمسك. لمس، إيه. لمس، يصيد. ايه. غمز. ايه. ظفر. ايه. ما شغلات ايش قاعد سهله. جوعان، حمل، كرش، شبعان. ايه، صعد. يرضع. ايه. يحكي. كلام، ايه. مكاسرة. مبارزة، ايه. بس خذ كرسي، عرج. ايه. بليارد. إيه، بليارد. إيه. إيه. لا لا لا. تسبيح. ايه. راشدي. لا، شو ايش دا اسوي؟ يضرب. ايه. بس قد سهله. رمي. ايه. الضحك. إيه. هبل عليه. محسوب. تضحك. هبل، تضحك عليه، يسبح. ايه. مطار. لا، شو يسوي؟ درجة نانية. لا. يقود. ركوب، ايه. لا يا رب يا رب، 15. ولا ما يصير، شغلات سهله. 15 15. الله. شغلاتك سهلة والله. وياك. وساعدتك هواي. ما يدخل، 15 14، وهسه صارت واحد كل. ونروح نشوف الثالثه. نشوف. طبعا هسه رجعنا بتحدي، ويعني عندي chance حظ ماكو مثله. اقول لك حظ ماشي. حظ ما عندي مثله. هسه واحد كل، هسه راح نلعب اشياء وادوات. وهي الثالثة يعني الاخيره. وان شاء الله اللي يفوز يعني من اثنين. دورك دورك دورك. هسه دوري، يلا يا حبيبي. رمي، حصو حصو، شيل، شنو الاشياء الصعبة؟ ايش؟ سيارة، مراية، مراية، سيارة، صعد، ما اعرف. هدوم، ملابس، ملابس داخلية، كابوي. شر هدوم، خيط، حبل لاصق، كتاب، بيبسي. شو فك؟ انت قلت لي اياها بس ما يصير. مفكر. جريدة، طعام، خاشوقة، جميل، مرآة، غسل، ساعة تنظيف. عطر، معطر، لحية، زيان، حلاق. شنو هذا؟ موس. ايه جيب ليش؟ بطل. يلا يلا. لا يا ربي. طبعا انت هسه المرة اوه 12 فوز طبعا باشياء ادوات. هسه نروح ونشوف اشياء وادوات الي. طبعا وصلنا للتحدي الثاني مال حسين، واذا فاز راح انظر بوري من هذا الزين. عقاب فشي العب. وين هسه اشياء وادوات؟ وين؟ الي. هذا هيات. يلا okay. العب يا ربي، هو 12 طبعا جاب. وين الله يجيب 10. يا ربي يا رب يا رب. صعد. ساعة؟ سوار؟ اي. سلق؟ اي شنو نسلق عليه؟ درج؟ اي سلم. خلاط؟ مصراح؟ صعد صعد. سكينة؟ اي. شلار؟ اي. معون؟ اي صح. صعد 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 صعد. كم بعد؟ قلم؟ صعد. جوارب؟ حذاء؟ اي صعد. شنو هالشغلات صعبة؟ صابونة؟ اي. تراب؟ اي. هاي تفايز بين. صعد. مخدة. نعم. فرشة. صعد صعد صعد. هاي تفايز. ليفة. اي. مخد. يا رب. صعد. انت فايز بين. علي يا اني فايز. 10. إيه. 10 والله ما يصير. شنو؟ انت عندك غلطتين بالفيديو الثاني، يعني 10 كل. ليش؟ اي يعني عندي غلطتين، انت صعدت لي فوق. صحيح. بالغلط. طبعا المخرج هو يقول. طبعا هسه شنو؟ تعادل، يعني 10 كل، انت هناك غلطت. هسه اخير تحدي. يلا هسه الذهبي. ايش نطلب هسه؟ المخرج يقول لنا اشياء وادوات ولا منوعات ولا شو تريد؟ افعال وحركات. افعال وحركات. منوعات. منوعات. يلا منوعات. هسه التحدي نروح نشوف ليه. يلا. طبعا شباب هسه رجعنا ويا التحدي طبعا عندي حظ مال مشانيص. ما ادري هو طبعا طلع 12 بس انتم حتلاحظين بالفيديو 2 صعد اللي فوق هي غلط. بالغلط. 10 كل، انا ما يدخل 10 كل، شنو غلط؟ 10 كل، والمخرج طلب منوعات وهسه حنطب منوعات. يلا بس افتهم افتهم. يلا يا الله. شيء. ملاكمة؟ ملاكمة؟ بوكسات؟ تدريب؟ تايكوندو؟ لا ثواني. صعد لي فوق. صعد. انفجار. الله يا الله. شيل شيل. طيارة طيارة. ايش يصير؟ نزول. شيل. قد غبي. لا تغلط. ماشي. اقول لك غلس غلس بلا حسين. مشكلتك شنو؟ فلوس. عنده فلوس هواي صعد. فلوس هواي. شيل. الف اشترب. شيل. حظ ما عندك اليوم. باردة باردة. شريف. اي. هذا طلع لك اول شيء باقي اليوم. شلون؟ انا شنو؟ سمين ضعيف. نحيف. طفي السيارة. شنو؟ نجحت. هذا عادي. كاش. نزول. طائرة. انا شنو بالقاع؟ كع. شيل. رجل. حيوان. شيل غلط. هاي نزلت لك وحده. غلط غلط. طبعا هو كل شيء غلط. 5. بس مش راح يجيب حظ. يسوي له رجل. 5. وهسه شباب ننتقل للتحدي له. شباب رجعنا للتحدي لي. طبعا مشكلتي انتو اريد تعاليق منكم تعلقوا لي. صعبة صعبة ما تشرح. تعلقوا لي وتشوفون انا هو غبي ما يفتن. اذا انا غلطان اعيد الفيديو كله وانزل لكم الجزء الثاني، يعني الجزء الاول نفسه. بس شوفوا يعني هو يقول لي سكة قطار غلط فيها، يعني ما اعرف اشرحها. انزل لياك قطر والله شلون؟ صعبات صعبات. كاش يسوي لي هيك حفره هي. اصبر شو تقول؟ نبدل؟ قلت لك فشي نبدل غير منوعات. هسه بعد المخرج قال منوعات. تبدل لنا يا مخرج، مخرجنا الضلع. هو ما يصير يعني هو لازم تبدلون، بس هو مش مدري هسه يمكن سهل. وحظك حظك انت مال مشانيص. حظ بعد الله دي يسويها بعد. يلا هسه رحنا منوعات وراح نشوف. يلا بسم الله. لوفوا على التصوير. اللعب. يا الله. للمشاهدين اهم مني طبعا. اقلب. مشاهدين. اقلب. قاع. اعرف العب. شتم؟ اي شنو؟ رايحة؟ صعد. شنو هاي؟ زاوية. اي. محفظة، فلوس، اكل، يشتري. اي اي محل. يشتري ما مو محل. يلا. يشتري مو محل. اي. صعد. نحلة؟ دزاز؟ صعد. لا تسوي على القصرين. صعد. صعد. الشمس، القمر، السماء، النجوم، كواكب. اي. شعر. اي. بخيت بخيت بخيت. خشم. انف. العب. العب. عضلات. قلب. اي منو؟ شنو منو؟ ابره. اي شنو؟ كوكايين. كوكايين لا. بس هذا اسمه مال السكر. صعد. صعد. صابك. صعد. ابره. ايش؟ وريد. ليش تصير هنا؟ ليش تضربها هنا؟ ما اعرف صراحة ما اعرف. صعد. بنفس. صعد. صعد. موطة؟ ردع ردع للقاع. اي شنو هي؟ عرس. حفل. اي لا يا علي يابا 5 كل. علي كله من وراك. شايل. بس شوف شو اسوي والله العظيم. اقطع اقطع. بقى 5-0 بس والله هو كذاب والعباس. صابر. شو اسوي؟ لا لا لا. طبعا شباب اعتذر عن عصبية مالتي. غلطان مو بيدي. بس والله تعبني يعني كل شيء ما اعرف، كل شيء ما اعرف. صعبة. اسوي له قلب. شنو قلب؟ قلب يعني اقول لك قلب. من اللي يقيس القلب؟ طبيب. لما قلت لك قلب. طبيب. زين هاي شنو؟ غير تحاليل والله انتم تفتهموا احسن مني. انا ما ادري عبالي هاي فدوه تروح لكم بس ما تروح هذا كان حكيت حكاية ايش كبرها. هسه مخرجنا شو تريد؟ هسه صارت ثلاثة كل، هسه لازم همين نسوي منوعات، اشياء وادوات، افعال وحركات. اشياء ودوات. يلا. اشياء وادوات. لا هسه بدون شقه، okay؟ لعب عدل. بدون شقه؟ لا. لعب عدل نظيف، وانا اشرح لك. الكل يعرف. لعب نظيف بدون شقه ولا شيء. قمصله، نجاده، سباحة، سمين، ضخم، عضلات. شيل. موبايل، رنين، كتابه، رسم، حائط، لوحة. بالمدرسة وين يكتبون؟ سبورة، لوحه، مو قلت لك لوحة. جوسك، فيشه، قرص. اي شيل شيل. احنا ايش نسوي؟ تمثيل. لا، ايش نسوي؟ فيديو، تصوير. مسجل. مخده، اثقال. ايش سويت العقاب مالتك؟ مي، سطل المي. شيل. كتابه. ايش تسوي؟ ورق، رسم، كتابه، درس. لما تغلط بالكتابة. تغلط شو تسوي؟ مساحة، كحل. عدسات، مجهر، باب، شاكوش، مسطرة، صندوق. شيل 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 شيل. من وين طلع اكل؟ ثلاجة. إيه. لا تحكي بعد. لا، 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 لا. شيل. تراب، شارع. شيل شيل شيل. شيل شيل شيل. شيل. لا، بليار؟ لا، خيط. 13. شوفوا انا شلون افتهمها، لا، بس والله يعني يا ما اقول الله يجازي اللي شغلات صعبة، بس اتوقع سهلة. مثل التمثيل وهو على القسطني. لا، لا، وهسه لا. نروح الي اشياء وادوات. طبعا شباب هسه 3 كل، طبعا هو فاز 13 نقطة. هسه اذا عبرته 4-3 واكون انا فاز والعقاب يا رب بس مضي هالنهار على خير. هسه اشياء وادوات. يلا جيب. روح توكل. طعن؟ ايه سكين. شحنه. عافية. لا. زين خرب ايدي. لا صار اثنين. لا بك مو اخلص يا سريعة. اصبر ها. ساعة؟ كتاب. ايه. حسب على المطرح حتى تروح اثنين. وين رايح؟ كلينكس؟ اي مناديل العب. بالعكس. صعد. مسح. غسل وجهه. سائل تنظيف. لا. سائل تنظيف. ايس شنو؟ صابون؟ اي. حاسبه، كمبيوتر. لا. keyboard. اي. الظاهر قام يأذيني. قبل شوي قلت. قبل شوي قلت. كمبيوتر. اي. سيارة. اي. قاع كاشي. اي ارض. صعد. قد سهلة. صعد. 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 صدي. صعد. خربها شنو هاي؟ خاف. كهرباء. اي اسلاك. اسلاك. اكل صحن. اي. كردين عادل. الله اكبر. صلي سجادة. اي. صعد. كاس. اي. فاز هو مبين. ساعة. اي. صعد. شاحن. سلاك. الكيبل. اي. صعد. يا الله يا رب. 15 15 شباب، الله عليك 15. حافظ مال نوريه. 15. شكرا لك زين، يا الله، الف بعدين- الحمد لله بعدين. والشكر. طبعا هسه صدق يعني ارتاحت من كل قلبي. إي طبعا كل هذا المطي مجاعة. واحبكم هواي طبعا متابعيني. وهسه 4-3 وارتاحت صدق يعني تعبني. وهسه هو غبي بالفهم، ما يفتي من اشرح له. هسه نروح نشوف العقاب يا علاوي. يلا. عقاب طبعا يا رب. طبعا كلش تعبني، طلبت له بيض ني ما قبل، طلبت له راس بصل ما قبل، طلبت له منها ثوم. يطلع بيد كتكوت. كتكوت. باع شباب، هسه طيته انا عبالي خمس راس وين ثوم. قاعد باش ها؟ كم. شباب هسه راسين فصين ثوم راح ياكلن، وشوفوا شلون راح يتعب. يلا بدي اكل. ليش؟ اكل يلا. ما اريد. اكل. باي شباب، يلا اكل، حيشمون الريحه. خل اخذ نفسي. خذ لك سنيكرز، خذ لك سنيكرز. يلا شباب يلا. زين عادي شوية تسهيلات، يعني واحدة لك عادي. علي. تسهيلات شوية، ما طيب طيبه. اي حط له ذبح بحقك، ذبح حقك يلا. زين عادي عادي، ابي وظيفة بعدين. لا لا تعال. هو تحت بعدين. لا ماكو. ليش؟ تبلعها شباب يعني. لا ما قدرت ابلعها. يمكن والله يمكن راح احلف بعد ما اصور وياه. يلا. وذا ما قدرت ابلعها. يلا ما يدخل مشكلتك. عافية. لا تبلع. راس واحد، يلا راس. ختامية وياي، ختامية وياي. طبعا شباب اول يا ربي. طبعا شباب هو راح، يلا صور. طبعا شباب هو راح هسه. هاي شو يصير مقداريته، بس انا اريد انتقم منه. بالفيديو السابق طشني مي وانا بساعة قلت له يلا، بس هسه هو قام يتامر علي تقول العقاب الي. طبعا على اساس شباب هسه نقطع. تعال علي، نروح نجي نرجع لكم ننهي. طبعا شباب هسه ننهي الحلقة، يا رب عجبتكم. هذا رجع لكم. بس اشتموا الريحة، شموا. ذكر ريحتك شباب. اذا اشتميتوها، اذا ما اشتميتوها جيبوا لكم راس ثوم وكلوب بعدين نسوي. لا بالنا. شباب هسه ننهي الحلقة ويا رب عجبتكم. وأنا قدرت أكمل. طبعا شباب اريد احكي لكم شغله يعني صدق. طبعا تصير وياي حاله، عندي 101 مشترك، وعندي هسه فيديو لو خيروك الاول نزلوا لي امير. ويا امير واصل 1400 مشاهده. من هال 1400 مشاهده واصل 72 وال like. ليش؟ 72 like. ليش؟ يعني اريد اعرف هذول اللي يعني ما يطون شنو عقابهم وياي. يعني اذا هذا خلي يكتبون بالتعليقات شنو الشغلة اللي ضارهم اني بيها، وعلى راسي اني اخذ قراراتهم. ما اطول عليكم اكثر، يا رب عجبتكم حلقة، وحطوا like و subscribe واهم شيء التعليقات، علقوا شوفوا يعني شلون الحلقة وعلى علي. واشتموا شوية ريحة. اشتركوا اعطوني like واشتركوا، وهسه نروح مع السلامة. الله عليكم، bye.